السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موقع ريف سيتي. سمعنا اليوم بلي مع 9:30 تلقيتو شي رضيع هنايا اللي عنده حوالي عام، يعني كيف درتو حتى لقيتوه؟ حتى كانوا لحقنا هنا محطوط هنا في هذا المكان هذا؟ في هذا المكان هذا، هذا الموضع هذا. نعم. واش كنتي دايز من هنا شريف ولا؟ كنت دايز من هنا وكنشوف داك الشيء كيغوت، انا جيت هكذا انا وهذاك السيد بعد نسيبو لحقناه. لحقتو هنايا وصافي؟ واه لحقناه هنا. واش كان عندكم شي خبر بالله راه هنايا بعدا؟ لا غير هكذا ربي العالمين. انتم كنتوا كتسرحوا ياك؟ شنو المهنة ديالك دابا انت؟ انت كتسرح ولا شنو؟ لا سارحين الغنم. واه مسكين تلاقيتو هنايا؟ واه سارحين الغنم. تلاقيتو عريان ولا تيبكي؟ لا هذاك الشيء تاع الكسوة اللي لابس عليه راه كانت عليه بعد. واه ديك الكسوة اللي لابس دابا راه كانت عليه. تيبان لينا شي فرماج وشي واحد عطالو. شكون عطاه؟ الله اعلم. دابا ذاك الفرماج ما نقدرش نقول لك شكون عطاه، الله اعلم. يعني حطوه البارح ولا حطوه هذا النهار؟ ما تقدرش تعرف دابا، هما امو كتقول لك راه كذا كذا البارح، ولا يعني الله اعلم بعلمه. حنا دابا لحقناه مع 9:30. 9:30 ديال الصباح. واه ديال الصباح. وشنو درتو فاش لحقتوه؟ في ديك الساعة خلينا معاه واحد، حنا مشينا ديك المقدم درنا له تليفون، مقدم يحيى. واه. ايوا لحقنا عاود ديك المراة وهذاك السيد بدلوه، لحقنا تما مع الناس في ديك الساعة بدلوه ليه. هزوه من هنا وداوه لهيه. واه داوه لهيه. نعم. اسيدي شكرا وبارك.